ومهما وصفت الفرحة لن تكون كتلك التي عاشها من حضر الملعب واستمتع بكل تفاصيلها المشوقة، والذي امتص شحناتها ميكروفون الجماهير لينقلها بكل عفوية الصورة والكلمة. ومربوحة يا الجزائر. هذه المرة كانت أقرب، هذه المرة أقرب، لكنها على طريقة ماركو فان باستن، والجزائر يفتح النتيجة. فوزي شاوشي وصل النهاية، الجزائر تعود إلى المونديال بعد 24 سنة. هنيئا للفريق الجزائري، هنيئا لنا هنا في السودان، وأتمنى إن شاء الله سنشرف الكرة العربية أحسن تمثيل وأحسن تشريف، عادة الأمجاد للكرة الجزائرية بإذن الله. احنا اليوم فرحة كبيرة، أثبتنا بأننا نستحق التأهل للمونديال، وأثبتنا بأن مباراة القاهرة والظروف التي لعبنا فيها مجرد نكسة جواد وليست نهاية العالم، ونهدي كل هذا التتويج لشعب السودان وللجزائري بالأخص. ثانية استقلال الجزائر، لأن ضربونا وإحنا نزلنا لهم في الميدان وفوز علينا في الميدان. قتلونا يا رب، والله قتلونا حقاري او فانسا ربي ما يظلمش، ولا ربي ما يظلم، وفي برازيلي وجاي الجزائر. كابتن مبروك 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 فوز العالم، ربحنا المساوى. الشح يا الشحاطه، الشح راسينا ولكن انتظار طويل بعد انتظار عام، انتظار مثال 79 وحنا نستناوها لهم، نستناوها لهم. قال لك حرونا، هذو يحرونا، هذو يحرونا احنا اللي سانشينيا. تقول في سانشينيا. ان شاء الله ندوها نجيبوا coupe d'Afrique. مبروك علينا الفرحة. كابتن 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 حبيبي كابتن، شو تقول للجمهور؟ شو تقول للجمهور؟ تحية الجزائر، تحية l'Algérie، vive l'Algérie. احنا رجال عليهم، احنا رجال ماشي تاع حجارة، احنا مسلمين ماشي منافقين، ربي يحفظنا هذوك منافقين. الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. وما خيبناش. الظالم المظلوم حقه يعاد من الله عز وجل. نشكر هذا الشعب، انظر الشعب هذا لا يجب ان نخيبه. الحمد لله تفوقنا وفقنا على الفريق المصري وفرحنا هذا الشعب الجزائري 53,000 مليون جزائري كاع سعيد، والحمد لله وفقنا الله عز وجل. الحمد لله هذه التعاون لكل شعب جزائري اصغر من الصغير الى الكبير، وشكرا لكم والحمد لله. الفرحة الكبيرة للجماهير. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. كابتن رابح، والله شيء ممتاز للشعب الجزائري ورئاسة الجمهورية. نظن ربي خاصة يعني عدل يعني، والحمد لله. الحمد لله. انت كيف كانت مشاعرك طوال المباراة؟ والله كانت صعبة جدا يعني، بس صراحة يعني على الأعصاب، ولكن الحمد لله خاصة درنا نتيجة إيجابية. مبروك مبروك مبروك، يبارك فيك. شفناها بيدينا والحمد لله، انتصرنا برجلينا، ما عرفنا والو. كأس العالم شو بتعملوا فيه؟ ربي إن شاء الله، ربي إن شاء الله بإذن الله. la Coupe du monde ان شاء الله، نشرفوا العرب، نشرفوا العرب ان شاء الله، بربي نشرفوا l'Afrique كاملة، هي اللي تشرف العرب كاملة نشرفوها ان شاء الله يا رب. علاش ما جيناش باطل، وكي جينا ربحنا وربحنا ما عيطنا فينا، احنا رجال ماناش كيما هما، احنا رجال. شو تقولوا بالفرحة هذه؟ Vive l'Algérie, vive l'Algérie et tous les Algériens et le peuple soudanais. Vive l'Algérie, on mérite, c'est une très très bonne équipe. ربي يسترنا ويحفظنا من العين. للكأس العالم. ربحنا بمقابلة كرة قدم، ماشي بحاجة واحدة أخرى، رغم الاستفزازات اللي كانت بصح ربحنا والحمد لله، وإن شاء الله مازال القدام. يعطيكم الصحة l'équipe. مبروك على الجزائر، مبروك علينا. واحد بزاف، واحد باش يموت شحاته يموت، ابكي وابكي يا المصريين، ابكي وابكي.